كثيرا ما نرى أشخاص دخلوا إلى موسوعة جينيس للأرقام القياسية وقاموا بتحقيق إنجازات لم يتمكن أحد غيرهم من تحقيقها. على سبيل المثال حقق شخص إنجاز في الرياضة وآخر حقق إنجاز عن طريق القوة البدنية، ولكن ما هي الفائدة من دخول موسوعة جينيس؟ لم يتوقف هذا الأمر عند المهارات السابقة، حيث من الممكن أن ترى شخصا أنفق أموالا هائلة لغرض تحقيق إنجاز معين ينضم به إلى موسوعة جينيس، بالإضافة إلى وجود مشاريع قومية ضخمة في بعض الدول تنضم إلى موسوعة جينيس. وفي هذا الفيديو سوف نعرض لكم ما هي الفائدة من دخول موسوعة جينيس. عام 1951 كان هناك مهندس يدعى هيو بيوفر حضر حفل للصيد في مقاطعة وكسفورد الموجودة في إيرلندا، وفي هذا الحفل حدث النقاش بينه وبين المتواجدين في الحفل عن ما هو أسرع طائر موجود في أوروبا بأكملها، هل هو طائر الزقزاق الذهبي أم طائر التيهوج الأحمر؟ حيث كان الغرض من هذا السؤال هو معرفة من الأصعب بينهما من ناحية الصيد، فكانت الإجابة مجموعة رشحت طائر الزقزاق هو الأسرع والأخرى رشحت التيهوج هو الأسرع، وقد اشتد الحديث بينهما وتحول النقاش إلى مشكلة دون الوصول إلى إجابة صريحة محددة، وذلك لأن في هذا الوقت لم يكن هناك مراجع أو مصادر تؤكد هذه الإجابات. فقد عبر هذا الموقف ونساه الجميع، لكن لم ينسى هيو بيوفر هذا الموقف لمدة بلغت 3 سنوات، حيث قال هيو بيوفر وقتها: إذا تمكن من عمل كتاب مرجعي ووضع بداخله معلومات وأرقام قياسية من هذا النوع، هذا الأمر سوف يحل الكثير من المشاكل الجدلية الموجودة في نقاشات الحفلات. فقد تواصل هيو بيوفر مع اثنين وهما نوريس ورويس الذي كان يعملان في وكالة تقصي الحقائق في لندن، وطلب منهم جمع معلومات قياسية جدلية، وذلك حتى يقوم بترتيبهم ووضعهم ونشرهم في كتاب خاص. وبالفعل في 30 نوفمبر عام 1954 بدأت عمليات البحث الأولية في الكتاب، وعملوا عليه مدة استغرقت 95 يوم متواصلين إلى أن اكتملت النسخة الأولى من الكتاب وسميت باسم كتاب جينيس للأرقام القياسية، نسبة إلى شركة جينيس الذي كان يديرها هيو بيوفر قبل إنشاء الكتاب. وبالفعل عندما تم إصدار الكتاب حقق نجاح باهر ونسبة مبيعات مهولة، حيث كان هيو بيوفر يتوقع نجاح الكتاب، ولكن لم يكن يتوقع أن يتم تحويل الكتاب إلى موسوعة من الكتب وتكون من أكثر سلاسل الكتب مبيعا على مر التاريخ، ويتحول الموضوع إلى مؤسسة كاملة. ومع مرور الوقت أصبحت موسوعة جينيس مؤسسة متخصصة في تسجيل الأرقام القياسية الذي يحققها الأشخاص أو الشركات أو حتى الدول، وبعد ذلك يتم نشر الأرقام القياسية بأسماء أصحابها في كتاب يتم إصداره وتجديده بشكل سنوي. من عام 1954 إلى وقتنا الحالي كل عام يتم إصدار نسخة جديدة من الكتاب تضم أرقام قياسية جديدة، حيث أن نشاط موسوعة جينيس لم يقتصر على هذا الكتاب السنوي فقط، بل امتد نشاط الموسوعة إلى التلفاز ومواقع التواصل الاجتماعي وغيرها. وتضم قاعدة بيانات موسوعة جينيس الآن أكثر من 53 ألف رقم قياسي، وأصبحت أكثر شركة موثوقة في تسجيل الأرقام القياسية في العالم. عام 2001 تم بيع موسوعة جينيس لشركة جولاني انترنت مقابل 65 مليون دولار، وعام 2002 تم بيع الشركة مرة أخرى لشركة HET انترتينمنت. استمرت الملكية تنتقل من شركة إلى أخرى إلى أن استقرت في النهاية في يد شركة جيم باتسون جروب، والتي ما زالت تدير المؤسسة إلى وقتنا الحالي، والمقر الرئيسي لها يوجد في لندن. والسؤال الأهم: هل الدخول إلى موسوعة جينيس يكون مقابل الحصول على المال أو من أجل الحصول على بعض التسهيلات المعينة أو الحصول على كأس أو ميدالية أو منفعة؟ في الواقع الإجابة صادمة بعض الشيء، وهي عدم الحصول على أي شيء مما سبق، ولكن الفائدة من دخول موسوعة جينيس هو الحصول على شهادة تقدير أو شهادة تحتوي على تفاصيل الرقم القياسي الذي حققه الشخص واسم الشخص بالإضافة إلى تاريخ تحقيق الرقم القياسي. الموسوعة لا تقدم أي شيء إضافي آخر للأشخاص المحققين للأرقام القياسية، بالإضافة إلى عدم تحمل أي نفقات ولا تقديم رعاية للمنضمين لموسوعة جينيس. والمفاجأة في الأمر دفع الشخص للرسوم لكي يسجل الرقم القياسي الخاص به، بالإضافة إلى أنه في حالة قدوم حكم أو مندوب من الموسوعة إلى أحد الأشخاص في مكانه لكي يتحقق من الرقم القياسي الخاص به، يجب عليه تحمل تكلفة السفر والإقامة والطعام والشراب الخاص بالحكم. لكن هل معنى ذلك أن الأشخاص الذين يدخلون موسوعة جينيس لا يستفيدون شيء؟ الإجابة لا. فائدة الدخول إلى موسوعة جينيس ليس شرط أن تكون استفادة مباشرة، من الممكن أن تكون الاستفادة على المدى البعيد، حيث أن موسوعة جينيس للأرقام القياسية مشهورة في كافة أنحاء العالم.
من يدخل إلى موسوعة جينيس يتم إضافة اسمه وصورته في الكتاب السنوي، بالإضافة إلى الظهور في الوكالات الإخبارية ومواقع التواصل الاجتماعي والتلفاز وغيرها. الشهرة الكبيرة المصاحبة للرقم القياسي هذا ما تبحث عنه الأشخاص والاستفادة منها بأكثر من شكل. على سبيل المثال، شخص ما مميز في الرياضة لكن ليس أمامه فرصة للدخول إلى نادي رياضي أو أحد يتبنى موهبته، لكن بمجرد دخوله إلى موسوعة جينيس يبدأ في لفت الأنظار للمدربين والرعاة. على الجانب المادي، ممكن مؤسسة أو شركة أو مطعم ينضم إلى موسوعة جينيس وبالتالي يحصل على دعاية ضخمة لنفسه. نفترض وجود مطعم لصنع البيتزا يقوم بصنع بيتزا عملاقة ليدخل بها إلى الموسوعة، حيث يجعل هذا الأمر الكثير من الأشخاص المختلفة تسمع عن مطعمه وتصبح شهرته عالمية وليس محلية فقط. التسجيل في موسوعة جينيس على مستوى الأفراد ليس بالأمر الصعب أو المعقد. يوجد أمام الشخص مسارين من اثنين، هو التفكير في فكرة جديدة وليس شرط أن تكون معقدة. من الممكن أن تكون فكرة في غاية البساطة، على سبيل المثال عمل أكبر سندوتش في العالم. أما بالنسبة إلى المسار الثاني، أن تبحث عن رقم قياسي تم تسجيله بالفعل ويكون لديك الإمكانية في تحطيم هذا الرقم بنسبة أعلى منه. يجب أن تكون الفكرة التي سوف يتم تقديمها للموسوعة قابلة للقياس، بالإضافة إلى شيء لا يخالف القانون. وإذا كان إنجازك كبير، من الممكن أن يتم نشره في الكتاب السنوي للموسوعة والحصول على شهادة تثبت هذا الإنجاز، وفي النهاية يتم دفع 26 دولار قيمة الشهادة. إلى هنا يكون موضوعنا انتهى. أشوفكم على خير. السلام عليكم.